Salut, اليوم باش نعملو des bath bombs. Donc c'est un DIY très ludique, très fin. نتصور les enfants يشيخوا عليه برشا. نتعداو tout de suite les ingrédients. وأول ingrédient هو le bicarbonate de sodium. حطيت 200 grammes. Ensuite l'acide citrique. حطيت 100 grammes. Les deux ingrédients هذوما هما اللي باش يعطيونا l'effervescence bombe de bain تاعنا. Ensuite, 50 grammes d'amidon. Donc l'amidon, en fait, il va jouer le rôle d'un liant. هو اللي باش يخلي la bath bomb نتاعنا تبدا شادة روحها. Après, 30 grammes de sel d'Epsom. اللي ما يعرفوش, il est reminéralisant. عنده des propriétés relaxantes puisqu'il est riche en magnésium et en soufre. بعد حطيت 20 grammes DCI en poudre. Donc كيما تعرفوا c'est un tensioactif très doux وهو اللي باش يعطينا le pouvoir moussant للباث بومب نتاعنا. Après باش نسحقوا 20 grammes d'huile végétale. Donc انا حطيت l'huile de coco. نجموا تختاروا اي huile végétale تحبوا عليها كيما l'huile d'amande douce, beurre de karité par exemple. Et pour parfumer انا اخترت une fragrance florale. نجموا تستعملوا des huiles essentielles كيما البامبلموس, l'ylang-ylang, patchouli au choix donc كيما تحبوا. Et pour colorer les bath bombs نتاعنا اخترت نستعمل des colorants alimentaires en poudre كيما تراو يجيو هكا فيهم برشا الوان. تلقاوهم حتى ليكيد ما ننصحكمش بيه خاطر يعمل رياكسيون مع البات اللي باش نصنعوها. Donc juste une remarque par rapport au colorant alimentaire en poudre. ما تختاروهش selon la couleur اللي تراوها في البو, plutôt اللي مكتوبة في l'étiquette. Donc ليتو هوني يظهر orangé alors que هو jaune d'œuf. باش نوريكم un autre exemple de couleur. Donc هوني ليتو في البو يظهر on dirait un verre bouteille, sauf que هو c'est un verre menthe. Donc كيما تراو كتبلبز شوية على l'étiquette. في les colorants alimentaires زادا تلقاو اللي يجيو هكا ناكري ولا إيريزي شوية كيما les fards à paupières en fait. نجمو نستعملوهم pour décorer les bombes de bain. نوريكم بعدين كيفاش. Donc هذا لو بلون خسارة اللقة اللي فيه مش ظاهرة بالكدا, وهذا لو برونز. أنا عندي les deux couleurs هذوما كهاو ناكري mais en fait موجودين يعني تلقاو vert ناكري ولا bleu ناكري, فما دوري ولا argenté زادا نتصور يجيو حلوين برشا. Pour décorer زادا نجمو نستعملو les vermicelles هذوما اللي نستعملوهم في les cupcakes ولا les muffins, وإلا des fleurs séchées donc des pétales de rose, chouchouade, وإلا أنا هوني عندي مثلا camomille séchée. Après très important زادا باش نستحقو un flacon en spray. donc أنا حاطة فيه de l'alcool 70. نعرف اللي توا صعيب شوية باش نلقاو الكول, donc c'est pas grave, تنجموا تعوضوه بانيدرولا وإلا tout simplement de l'eau claire. نتعداو توا للبريباراسيون. donc خديت un grand bol باش نحط فيه البيكربونات de sodium, نزيد عليه la fécule de maïs, le sel d'Epsom والليسي, وتوا نخلطوهم بالكدا مع بعضهم باش نتحصلوا على une mixture homogène. le sel d'Epsom ساعات هكا يجيو فيه كعابة, donc juste هكا تنزلوا عليهم يتفتفتوا sans problème. توا باش نزيد 35 gouttes de fragrance, نخلطهم بالكدا مع l'huile végétale de coco ونصبهم على les poudres, وكيف نخلطوهم بالكدا. دونك بعد ما خلطت لي بودر نتاعي مع الزيت باش نزيد عليهم الاسيد سيتريك ونخلطو بالكدا مع بقية لي زانغريديون. هوني قسمت لو ميلونج اللي عندي في دو بول
على خاطر باش نعمل دو كولور، واحد باش نحط فيه الجون دوف وواحد باش نحط فيه الروج غرنادين. الانتنسيتي نتاع الكولور انتوما تتحكموا فيها بالطبيعه سولون قداش تحطوا كولورون. كان باش تستعملوا لي كولورون اليمونتير ما ننصحكمش تحطوا منه برشا، خاطر سينون تخافوا الكولور تفسخلكم على البنوار والا على البوم تاعكم. وقت اللي نتحصلوا على الكولور اللي حشتنا بيها، نجيبوا الدبوسه اللي فيها الالكول ولا الماء ونطشوا مرتين ولا 3 مرات ماكسيموم ونخلطوا. نقعدوا هكاك نزيدوا بشويه بشويه حتى لين كي نجيو نشدوا البات بين صوابعنا تقعد لما روحها شاده روحها، يعني تتلم بين الصوابع من غير ما تتفتفت. وقتها نعرفوا اللي لو ميلانج نتاعنا إلي بري ونجم نحطوه في الليمول. هوني راهو اون دوا فير تري اتونسيون، ما يلزمش نحطو بزايد ماء ولا الكول، خاطر سينون لو بيكربونات دو صوديوم ولا السيتريك يتفاعلوا مع بعضهم. وكيف هوني يلزمنا نحطو سوفيزامون دو ولا الكول باش البومب دو بان تاعنا كي تشيح تقعد شاده روحها وما تتفتفتش. ديزولي قبيله نسيت ما وريتكمش المول اللي باش نستعملهم، دونك انا اخترت هذوما لي بول دو نويل والا نتاع الدراجي. والبومب الاولانيه نتاعي باش نزينها بالفلور دو كامومي. دونك كيما تاعو باش نجي نحط الفلور سيشي في السونتر نتاع الدومي بول ونزيد فوقهم لا بودر. دونك هوني نعبي لا دومي بول بالكدا بالبودر اي جو لونتاس. Et je fais la même chose avec l'autre moitié. وتوا نجي نلصق لي دو موitié مع بعضهم وننزل عليهم بالكدا pour compacter la poudre في وسط البول باش هكاك تجينا une bombe de bain bien ferme. وتوا نحي السوربلو كله زايد نحيه. Et voilà, notre première boule حضرت. وتوا je fais la même chose avec l'autre couleur. دونك هذه اخترت باش نزينها بالكولورون بلون ناكري. en fait تذكرت اللي فما حتى دي بايات تلقاوهم عند اللي بيعوا الماتيريال نتاع الباتيسري، نتصور يجيو احلى برشا باللي بايات. خليت لي بوم دو بان تاعنا يرتاحوا حكايه سويعه هكاك في الليمون وتوا قيت باش نخرجوهم. دونك نجيو نضربوا هكا بمغرفه ضربات على المول ونحيوه ديليكاتمون. دونك كيما تراو هكا ندوروها شويه ونخرجوها. فوالا هذه هي لا بروميير بول. وكيف on fait la même chose avec la deuxième bombe de bain. نضربوها ضربات على المول ونخرجوها doucement. Et voilà, notre deuxième bombe حضرت. دونك انا en fait الكونتيتي اللي عملتها في بالي باش تعمل لي 3 بول mais finalement ما كفتش. Donc عملت des demi-sphères avec ce qui me restait de poudre. Donc voilà le résultat. انا زدت عملت d'autres bombes. عملت واحدة فيرمونت وواحدة روز زينتها بشوش الورد. وتوا نخليوهم يشيحوا de 24 à 48 heures à l'air libre وبعدين نجموا نستعملوهم. ان شاء الله لا فيديو تكون عجبتكم وانا نقول لكم à très bientôt.